الإدمان مش بس هروب، ده صرخة لاحتياج ما تلباش. في ناس بتسألني ليه الناس بتدمن؟ هل هو ضعف ولا سوء أخلاق ولا غلطة بيعملها مرة وتعود عليها؟ الحقيقة اللي محدش يعرفها إن الموضوع أكبر من كده بكتير. كتير من الناس فاكرة إن الإدمان ده هروب أو ضعف أو حتى سوء أخلاقي، بس قليل جدا اللي فاهم إن الإدمان ده عبارة عن صرخة جوه الشخص، حاسس إنه ناقصه دايما حاجة ما تلبتش، حاجة محدش عارف يديهاله. لو فتحت قلب أي مدمن هتلاقي جواه احتياج للأمان، للحب، للاحتواء، للقبول، حتى للحب. الاحتياج مش رفاهية، الاحتياج ده شيء أساسي. خلينا نتكلم بصراحة مع بعض. في احتياجات أساسية لكل الناس زي الأكل، الشرب، النوم، ودي معروفة للجميع والمجتمع بيلبيها. لكن في احتياج تاني أخطر من كده بكتير جدا جدا، اسمه الاحتياج العاطفي. الطفل اللي بيتولد مش محتاج بس حليب أو حضن أمه، ده محتاج حضن ومحتاج حد يبصله بعين مليانة حب، ومحتاج حد يسمعه كلمة أنا فخور بيك دايما حتى لو وقع وتعثر. لو الطفل ما لقاش ده بيبدأ يدور عليه في أي شكل تاني، في صحاب، في حب، في شغل، أو حتى في الإدمان. في أمثلة كتير حوالينا، شاب بيتعلق بصديق معين بشكل مرضي، بنت بتدخل علاقة مؤذية علشان تحس إنها مرغوبة، حد كل ما يحس بوحدة بيمسك تليفونه يلعب عليه أو يدخن سيجارة أو يشرب أو حتى يخرج مع ناس سيئة، ناس تضره. الاحتياج ده لما بيتراكم بيتحول لجوع داخلي، وجوعك الداخلي ده لو ما تمش إشباعه بطريقة صحيحة هتدور على أكل غلط. ليه دايما بنختار الهروب؟ طيب ليه الناس ما بتطلبش الاحتياج ده مباشرة؟ ليه بدل ما أقول أنا محتاج حضن بروح أشرب أو أتعاطى مخدرات أو أدخل في علاقة فاشلة؟ السبب لأن التربية عندنا ما بتسمحش إنك تقول إنك ضعيف. المجتمع بيعتبر إن الراجل لما يعيط يبقى مش راجل، ودايما بيعتبر الست لازم تتحمل وما تشتكيش من أي حاجة. الطفل لو بكى بنقول له ده عيب. كل ده كان بيخليه يكتم جواه، بنكتم مشاعرنا، بنكتم أحاسيسنا، بنكتم حتى احتياجاتنا، لحد ما كنا بنلاقي حل سريع يسكت هذا الاحتياج. وهنا كان المخدرات أو السلوك الإدماني هو المسكن المؤقت، إحساس لحظي إننا نسينا كل حاجة أو ارتحنا أو بقينا حد تاني. اسمع معايا القصة الصغيرة دي. أنا فاكر مرة واحد قال وحكى ليا، أنا أول مرة جربت الحشيش كان بعد خناقة كبيرة جدا في البيت، حسيت إني ماليش لازمة، ولما شربت حشيش خلاني أضحك، خلاني أهرب، خلاني أحس إني مقبول وسط الناس اللي زيي. شوف، هو ما حبش المخدرات هنا ولا حب الحشيش، هو حب الإحساس اللي الحشيش اداهوله وقتها، الإحساس اللي سكن الوجع اللي عنده، حب إنه ما يحسش بوجعه. بس المشكلة إن الحشيش أو المخدرات أو حتى السلوك الإدماني عمره ما كان بيعالج الاحتياج ده، بيسكنه شوية أو بيغطيه شوية، ولما كان بيصحى بيلاقي نفسه جعان أكتر، موجوع أكتر، وده اللي كان بيخليه يستمر يشرب مخدرات أكتر. طيب المخ والاحتياجات بتاعته، العقل بيشتغل بطريقة معينة، كل ما تديله لحظة راحة وهمية بيقول لك أنا عاوز كمان. المخ ما بيفرقش بين الراحة الحقيقية والراحة الكدابة، فبتبقى أنت جوه دايرة جميلة جدا، محتاج، بتسكت، بتحتاج أكتر. المشكلة إن السلوك الإدماني بيقفل باب الحل الحقيقي. انت مش بتواجه احتياجاتك، الحقيقة انك بتغطي عليها بالمخدرات. طب ايه انواع الاحتياجات اللي بتتغطى بالادمان او بالمخدرات؟ اسمع معايا، مش كل الناس بتدمن لنفس السبب. فيه اللي محتاج امان، فيه اللي محتاج حضن يحتويه، فيه اللي محتاج حد يسمعه كلمة انا فخور بيك. اسمع معايا الامثلة دي. شخص او واحد عمره ما سمع تقدير من اهله، فبيكبر يجري ورا المخدرات أو الشغل الكتير عشان يحس إنه مهم وليه قيمة في المجتمع. بنت حست إن أهلها مش شايفينها، بتدور على أي علاقة علشان تحس إنها مرغوبة.
شاب تعبان نفسيا وعايش وحيد بيلاقي في السيجارة أو شلة السوق أو حتى الفرجة على الأفلام الإباحية بتديله إحساس مؤقت إنه مش لوحده. كل ده اسمه إدمان أو سلوك إدماني. بس هو مش إدمان للمخدرات، هي محاولة لسد الفراغ العاطفي اللي إحنا كنا بنحس بيه. طب بداية التعافي تتعمل إزاي؟ بداية التعافي أو الحل إنك مش تقطع بس المخدرات، الحل إنك تبتدي تسمع الصرخة اللي كانت جواك، تسمع الاحتياج اللي أنت محتاجه، تسأل نفسك هو أنا محتاج إيه وجعان لإيه؟ يا ترى أنا محتاج حب، محتاج حضن، محتاج حد يسمعني، محتاج حد يشوفني. هنا بنبدأ نتحرر. ليه؟ لأنك بتشوف الاحتياجات بتاعتك بوضوح، ومش بس كده، بتتعلم تدور عليها في المكان الصح مع الناس الصح، يعني من نفسك ولنفسك. لو انت مدمن دلوقتي اسمعني كويس جدا، انت مش شخص ضعيف، انت مش شخص سيء ولا وحش، انت انسان كنت جعان لشيء مهم جدا وهو احتياجك. للأسف محدش اداهولك، بس تقدر دلوقتي تبدأ تديه لنفسك. الإدمان مش عيب، العيب إنك ما تحاولش تسمع صرختك وتعرف احتياجك فين بالظبط. ابدأ معايا واحدة واحدة، شوف احتياجك، شوف مين اللي يقدر يساعدك، شوف نفسك بعين حقيقية مش مليانة حكم أو مليانة لوم. ده كله ليه؟ لأنك تستحق أن تعيش، تستحق أن تعيش وتتحب وتتشافى. ومن هنا تبدأ نقطة التحول.